عمر. عمر. هنا نعرفوك شكون انت، تفضل. عمر. نعم. يزيد فضلك، قلنا الفطور تاع الملك، الله يرضى عليك، انا حاب نعرف. يا ودي انا بغيت نفهم هذا الاخ هذا تورقات، بان لي مسكين غيضرب تماره على الخوا. ما عارف والو، ما عارف والو خويا، عاد فهمني اخويا عمر، والله ما عارف والو صح. والله اخويا نقصر، شوف شوف، راه عندك طلع شي معايا، نقصر لك على المسافات، والله العظيم ما عاد نهنيك من جوع هذا هانيه، مزيانه مزيانه باش والله نفهم. العظيم شوف، والله العظيم الا نوصلك شي النهايه راه قادر. بالعكس. والله العظيم. توصلت النهايه. قادر دابا، شوف دابا، قادر نعطيك جيش واعر، نعطيك جيش مطور، قادر نعطيك حكومه، قادر نعطيك دوله، ونقول لك انا مزاوك لما سقط لي الملك من المغرب، قادر نعطيهم لك دابا. انا عايش معاهم اصاحبي، انا عايش حاجه حاجه معاهم. حاجه واحدة اخرى، ونصب لي انا وزير الدفاع عندك ونطبق لك كاع هذيك الامور ديالك عن كيما حبيتي، وسقطوا لي، انا مزاوك لما سقطوا لي، والله العظيم طلعنا في راسنا باغيين يا نحيد. عمر، يا عمر، يا عمر. سقط الملك. يا عمر، يا عمر. سقط الملك يا يا ولدي. ديك ربي خويا، رانا قربنا نخلصوا ال live خويا. يلا، يلا. جاوبني الله يرضى عليك، واش يفطر الملك؟ وعندنا تقاطعوا خوتي، يلا. جاوبني. والله العظيم عطينا الفطور ديالو، الله هاي. يرحم الوالدين. نورني، يرحم والديك. شوف، الفطور ديالو عادي. ايوا، واش هو؟ سمينا. براد. باش يبدا. براد ديال اتاي، براد ديال اتاي. مشحر في براد ديال، مشحر في براد ديال الذهب. خلينا ها روح في الذهب طبيعي ها. وزيد. ديال الذهب مشحر. كيحلم. الكاس اللي كان خليه فيه خليه رايح. الكاس اللي مكبوب فيه، الكاس ديال العنبر، كاس عنبر، اذا كان فيه السم كيتهرب automatiquement، donc على لا لا. البراد. لا لا، ماشي العنبر، انا كاين قال لي الكاس ديال البلار، البلار. يا قال لي، ماشي ترقوت. العنبر. لا، لا لا، يا غنفهمو. ترقوت، الله يرحم غنفهمو. والديك يا اخي، الله يرحم والديك يا اخي. ولا حط أتاي عنبر. خليني نسمع، الله يرضى عليك. كمل، براد تاع لاتاي وكاس عنبر. براد تاع الذهب فيه العنبر. خلينا هي. كاس ديال البلار، كاس ديال البلار. هذه كتطلب الاخ تورقات 100 عام، 100 عام هذه. ما خلينا من ترقد، خلينا منه. واه، خلينا خلينا. منه، احكي لي على الملك، احكي لي الفطور تاع الملك ها. باغي دير فيديو امين، باغي دير فيديو عليا، والله الا باغي دير فيديو عليا، اقسم بالله العظيم. قول لي عمر، قول له الخيار، قول له الخيار وهنينا. امين. هاي. ماشي. ها. ماشي، ترى باغي ترميها لي. والله شوف شوف. والله لا يوصل والله. 500,000، اقسم بالله لا يوصل 500,000، باقي شي. خلاص، قلنا وش هو الفطور تاع الملك، روح واحكي sérieusement، الله يرضى عليك، خبرني، انا حاب نعرف. واخا. هاي. باش يعرفوا الاخوان باش يعرف شنو هو الملك. برد تاع لاتاي. هو حاسب مسكين وكاس الملك. تاع العنبر. اي انا نزيد، كان ندخل لك فطور ولا سندخل لك فطور، خليني نحكي على راسي شويه. هرا. ومن بعد قطعها انت. ها. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ودي ما راح ندير حتى فيديو، جاوبني فقط، نعرف انا لي المعلومات الشخصية تاعي هاي. هاي ديروا واحد اخرين، انا لتحت، صحاب لتحت راه واعر. ال live ديالك انت، ال live ديالك انت كيبارطاجيو على الاقل واحد 500 ديال البنادم لا غادي خدام على راسهم. هيا قول عمر، كمل لي يا عمر خويا، براد تاع لاتاي، كاس تاع العنبر. هاد 1300 اللي عندك منهم 300 ولا 400 كلهم يوتيوبر حاضرين. هذاك خصك كملنا. خصك تفلتريهم، هذوك خصهم تيطلعوا عندك، تيصيفطوا بلا. عطيهم cadeau، عطيهم cadeau، عطيهم cadeau، كبس. شوف كبسوا، الله يعطيكم الستر، وهذا راه هذوك اصحاب اليوتيوبر راه حاضرين. افراتك راه من قبيله ديال 1000، يعني 100 باقي ما تحرك التكبيس، الله يرحم خير بلاش اخويا. الصينية. عمر، على التكبيس يا اخوان، يا اخوان. دقيقة التكبيس، ترقد. الله يرحم الوالدين. OK، غنسكت دابا خويا امين. التكبيس يا اخوان، الله يرحم الوالدين، الله يسهل عليكم، وانا ندير اليوم دابا يلا. قال لك غنسكت. أرى. وانت اش قلتي في دابا؟ براد تاع لاتاي، براد تاع لاتاي. براد تاع الدب فيه اتاي العنبر. اها زين. كاس ديال البلار. اها. صينية تاع الذهب. اها. الزيت البلدية الحرة المغربية الجبلية. اها. الوزانية. اها. الزبدة البلدية الأصلية. اها. تاع بقر مغربي 100%. العسل الحر المغربي، الزيتون الحر المغربي، كلشي مغربي. والكاس المغربي. وكاس ديال البلار، كاس ديال البلار ملكي، الاسم ديالو. هادو كلهم اسماء ديالو، هادو الاسماء ديالو هادو. OK. والدجاج الجزائري. ما يقدرش عليها شي واحد اخر، خوان كارلوس ولا ملك اسبانيا، ما يقدروش عليها، ما عندهمش براد، ما يعرفوش براد. مش مشكل. كمل لي ها زيد. وزيد عليها بيضات مسلوقا. عنده الحق. بيض مسلوق. بيض مسلوق. مغربي. كبار ياك. وكيشرب من بعد كيشرب قهوة كحلة بسيسه spécialiste ليه هو بالاعشاب. قهوة كحلة بالاعشاب. عليها كتشوفوا جار المغرب، وخا اغلبية الناس باغي يطيح، هو ما بغاش يطيح لهم. شي على وقفه بلديه. زيد. يستطيع شي واحد يلا جاي من عملية ديال الكتب ويصلي صلاة التراويح، صلاة. كمل لي الله يرحم والديك، كمل لي الفطور ومن بعد حلل لي الفوائد تاع الفطور. وكملنا لك الفطور، راه مالك شنو رديتي؟ خلاص. لا صافي خلاص، هذا ما كيفطر مسكين هو. ها هو هذا الفطور هذا. وياكل بزاف ما ياكلش. لا كان كياكل بزاف، ولكن ما بقاش ملي كان jeune، هو كي profiter في الحياة هو. هو ملي كتكون عنده الراحة ولا عنده vacances ديالو، الشهر ديالو في العام، هو كي profiter، هو كيعيش الحياة. ولكن العام كان هو راحة، هو ما كيخدم ما كيدير والو. لا راحة، انت كيشتي مالك راحة فاش تجي. صراحة شنو نقول لك اخويا امين خاصك تفهم. بصح شوف عمر، اسمح لي. شوف عمر والله العظيم غير تحير كيفاش في عمره 60 عام يا خويا. الفطور هذا اللي راه يفطر بصح يبان 80 عام يا خويا، ما فهمتش علاه. بالك ما كنهضرش عليه دابا، انا ما كنهضرش عليه دابا. لا دابا مسكين راه مريض دابا خصكم تتبعوا له وتدعوا له بالشفاء. باش مريض عمر، باش مريض والله على حسب ما كيقولوا مسكين عنده شي، هو المرض ديالو غيكون عاد القلب باين من البعد، باين من لا عنده مرض ديال القلب هو اللي صعيب الدواء. كاين اصاحبي. bien sûr. الحب صعيب. مالك دابا امين ما كتربطناش بينه وبينه شي علاقة دستورية، هذا على واش كنبغيو حنايا. ما هو ما كيديرش اخطاء خلاص. كيفاش ما كاينش بيناتكم علاقة دستورية؟ تسمى الحالة هامله هكذا برك وصايب حاكمكم وصايب. ما كنسولوش عليه حنايا. ملكي، ملكي يعني ماشي هو هو عاد راسو غادي يموت، حاك يحط ولده. عمر ماشي هو الصهير تطبيق الدستور. اما الدستور ديال الحكومة اخرى كيديروا انتخابات، ولكن هو الصهير على تطبيق الدستور، ماشي كيصروا على تطبيق الدستور، هو اللي كيصرى عليه. لا كاين لجنة، هو ما يقدرش هو لا تعبير، هذا تعبير مجازي، لكن هو الصاهر على تطبيق الدستور، هو الصاهر على حفاظ الدستور. اما ماشي تطبيق حفاظ. خصو يحفظ. ما كيطبقوش، هو ما كيطبقوش التطبيق، راه كيطبق من طرف الحكومة. هو الدستور ديالو هو الاحترام فقط، هو كيفاش. حكم لي على الملك انت بشي حكم في المغرب، حكم لي عليه بالاعدام، حكم لي عليه بشي قانون. لا الملك ما عندناش الحق نحكموا عليه ياك. ما عندكش حق، ما عندكش حق. علاش؟ هو بحال حكم على المغاربة كاملين، كيفاش تحكم عليه؟ لا ماشي كاملين، من المغاربة كاملين. بغيتي القايد هذاك لا يحكم عليه، بغيتي نجلدوه ولا كيفاش ناكلوه حي ولا كيفاش؟ لا دابا حنا كنتكلموا على الملك، علاش ما عندكش الحق تحاسبه؟ هو كان الملكية معروفة بالعيلة في العالم، ما عندكش حق. لا هادشي الملكية في العالم ما كايناش في القران، مثلا تقول لي شي حاجة في الشريعة الاسلامية ديالنا ما عندناش هادشي. المشكلة اللي عندك السي هو ان شنو قال الله على الملوك؟ شنو قال الله على الملوك ملي كيدخلوا للقريه شنو كيديروا ليها؟ ايوا اللي ما كيدخلوا ماشي ساكن فيها، اللي كيدخلوا ليها بحال دابا انا دخل الجزائر راه يخربها. لا حول ولا قوة، ودي ما عندناش ملوك حنا. ولكن دخل ليكم. حيت هو مازال ما دخلش. تسمى كيما خرب المغرب، تسمى لا كيما لا خرب ديالنا المغرب. ديالنا، لا ديالنا، هو ما خربش، ما دخلش فيها. هو ديالنا عمر، عمر، الفيديو غيجيب نص مليون مشاهده، ما كاينش الهضرة. هو ديالنا، هو محسوب علينا، هو لا مشى دخل فيكم راه مشيتو تخربتوا عليه. انت عليه. شو انت؟ عليه كنقولوا له حنا شريف. انت ديالو، هو ماشي ديالك، هو انت ديالو. اه ديالنا ديالنا، الملك ديالنا. لا لا لا، انت اش من ديالنا؟ انت ديالو، اش من ديالنا؟ لا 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 لا، ما عارفينش كاع، انا اللي كنعرفو ما عارفينش. بحال اكس اخويا ريان، صراحة والله. هو ما بحال كنعرفش. اكس. انا اللي كنعرفو، donc هو ديالي. الحمد لله، هو ديالك. ديالي. ابو زعيطر غير ابو زعيطر غيسمعك، عايز معك ابو زعيطر. لا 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 لا، العائلة ديال ابو زعيطر كنعرفوها، فهمتي كيفاش؟ كنعرفها. كتعرفهم؟ آه. بصح كتعرفهم؟ العائلة هذوك الثلاثة ديال الدراري ديال ابو زعيطر من اطيب خلق الله. واش هو شي واحد فيهم بالسن يديه؟ والله العظيم من اطيب خلق الله ومؤمن بدرجة كبيرة، attention. اليد ديال الملك، انت قلتي لنا اليد ديال الملك رطيطبه. هذاك قلتي لنا. شوف هذاك الوليد الصغير اللي تصور مع الملك وكذا وداير ليه دابا الحراسة على داير ليه الحراسة على حراسة شخصية، يعني هما جابوا كيف بحال ما داير ميسي هذاك تاع ال MMA. الملك. MMA؟ شنو MMA؟ المصارعة. المصارعة، هذا اللي ولاو دابا كيديروا اغلبية الناس les bourgeois والاغلبيه ديال الناس اللي عندهم سميتو اللي كيخافوا على مجموعة ديال الحوايج. هما كيجيبوا هاد الناس هادو، ولاو كيجيبوا هاد الناس هادو. قديم كانوا كيجيبوا ديك البوكسورات وهذوك الناس اللي عندهم la sécurité bien، ولكن دابا ولا عندهم ولاو كيجيبوا هاد صحاب هاد الدبلوم. وراه جا داك ديدي، عرفتي ديدي اللي شدوه في المصيبة اللي كان داير. ما كاينش شي حاجة اخرى، راه كاين هاد الشيء هذا. كنعرض عليه محمد السادس، قال لي واحد القضية ديرها في بالك، ديرها في بالك مزيان، ديرها في بالك مزيان، عرفها. هاد القضية خصك تبحث. اصعب حاجة لحد الان الى يومنا هذا اللي ما قدرش انني نستطيع نفهم فيها هي المثلية، هي ال recherche اللي درت انا على المثلية ما استطعتش نفهم فيه، بحكم انه ما استطعتش نشخصه هل هو مرض ام هو جينيات. يعني هو الشخص ديالو، هو الشخص ديال محمد السادس. بس خليني خليني نكمل، محمد السادس صاحبي، خليني نكمل لك باش نشرح لك مزيان باش تفهم كيفاش. محمد السادس راجل ونص صاحبي، معروف القرار ديالو. باش اقسم بالله ما تقد عليه دولة تماك، دخل مع المانيا، دخل مع فرنسا. دابا المشكل ديال الجزائر دبلوماسي، شكون السبب ديالو؟ شي هو ماكرون، راه جابو كيدير هو مارتو. OK، شوف هذا فراسك، انا من الصباح ساكت اخويا ريان، تصنت ليا. محمد السادس اخويا من حق الجزائر اخويا تقلق علينا من الاخر. تصنت ليا، خلينا نكمل لك هضرتي اخويا. الجزائر فاش كانت كتحارب مع فرنسا 132 سنة وشدوا الاستقلال ديالهم في حرب في الاستقلال ديالهم في 1962، في 63 جاو حسن الثاني دار حرب الرمال، دار ديالو مع فرنسا وبغى ياخذ لهم الاراضي ديالهم. في الاخر سقط الجزائر، دات 50 كيلومتر من ارض المغرب، ومن حقهم. فين كاين ومن حقهم. خليني نكمل هضرتي، خليني نكمل هضرتي. كتقول الجزائر، وحنا دابا حنا كنهضروا على المغرب وكتنقصوا على الجزائر. وعلاش نتوما العياشه كنهضروا على بلادنا وكتنقصوا على الجزائر؟ واش عندكم عقده مع الجزائر ولا؟ هذا هو المشكل اخويا. انا العقدة اللي عندي، انا اللي العقدة اللي عندي هي العقدة اللي عندك اللي هو محمد السادس الجنسي، اللي هو محمد السادس الجنسي، تصنت ليا، اللي كيضحك عليك وكيضحك على الشعب المغربي. وانت لو كنت انت لقيتي بلادك انت فيها الخير ما غاديش تهاجر البلاد ديالك، وانت مهاجر دابا في فرنسا وتهضر على الجزائر والجزائر والجزائر. ولا لا، انت مرة كتميل هاك ومرة كتميل هاك، ما عرفناك واش مع الحنش ولا مع القنب. والله الا كاين دكاترة الجزائريين ومغاربه هنا. دكاترة، ولكن حنا كنهضروا على المغرب تنقص دابا الجزائر. اش بغيتي الجزائر؟ انا يا ودي ما كاين، ما عندي مشكلة دابا حاليا، ما عندي مشكل الجزائر. انا المشكل اللي عندي هو لا مشى تشد داك المخزن ما يحتاجش يقلب على قرعه، راه déjà في يدك. ايه عمر، لكن دابا عمر كتعترف ان ديكتاتوريه كاينه في المغرب، ما تقولش دابا لا. لا لا، انت في اوروبا تهضر، علاش اوروبا ما كاين لا قرعه لا والو، انت بلاد كاين القرعة حشومه عمر. ما نبقاوش. ومش بلاتي. انت قلعه كاينه في اسبانيا، قلعه لنفرض مثلا ريان. امير المؤمنين عندك قلعه في بلادك، بلاتي. لنفرض مثلا ريان. دابا لا بلاتي، قبل ما نفرض اوروبا كاينه قلعه، حشومه صح. ولكن لنفرض في المغرب ريان شدوا المخزن. راك تسيء لميمي من تقولنا ان المغرب. الى ريان. اذا كتعترف. الى انت شدك المخزن، الشعب المغربي اش غيقول؟ كيفاش شد؟ لا شدك. زعما المغرب فيه جوج، فيه رجال وفيه الخرياشه. الا كان حنا نقول الشعب المغربي كامل شنو غيقول عليك؟ شنو خصو يقول لك؟ كاين. قلعة صالحه ولا ما صالحه؟ لا ما صالحتش، ولكن قرعه عيب. انت في 2000 وشوف 2025 تقول قرعه راه عيبه عمر، راه حشومه. ما كايناش، ما كاينش، شوف ما كايناش، شوف. شنو ما كايناش؟ راه كاين مغنيين غناو وعارضوا الملك، كاين الناس كيعارضوا يوميا. كاين اللي غناو وعارضوا الملك. كاين معارضة صحيحه. والله يدير سادسهم. راه كاين احزاب في المغرب، والله العظيم لما الدنيا هانيه تموت ما عندهاش مشكل. انت راك غلط في المعارضة المغربيه، راه الحكومة نايضه فيها العافيه. معارضة راه عندنا معارضة حقيقية حنايا، وما كيخافوا لا من الملك ولا من حتى شي من اتجاه، والله ما. معارضة ضد. معروفين. معارضة ضد من؟ عنده الصح خويا رايان، عنده الصح. عرفتي عندنا معارضة في المغرب اخويا، كتشوف غير الاضحية دابا. كاينين صاحبي، وشوف التطبيع مع اليهود اخويا ما كيهضروش. دابا الاضحيه، الغاو الاضحية ديال العيد، حنا كمسلمين ما لغاو التطبيع مع اليهود، ما لغاوش، فهمتي؟ عندنا معارضة مساكن، فهمتي؟ عندنا معارضة والله خويا يدوم مساكن، غيقولوا يقول لك عاش الملك. صراحة عندنا معارضة انا، فهمتي؟ في البلاد يقول لك هذيك عاش الملك وصافي، شي حاجة اخرى ما كاينه اخويا في هذه البلاد، فهمتيني؟ ودابا خويا ريان، شوف والله حدا امين اخويا، واش دابا ولا غدا ديروا معايا اخويا واحد النهار اخويا، ديروا معايا، فهمتي، النهار غنفتح لكم الكاميرا تشوفوا، نبين لكم الدعاره في وسط البلاد. واسمح لي هذه الهضرة هذه، وامين اخويا هادشي راه واقع في البلاد، عندنا الدعاره. نبين لك الشعب المغربي مسكين كينعس في الزنقة، ياك؟ فهمتيني؟ هادشي راه واقع. وصلت لي انا وانا كنتكلم وسط بلادي، انا كندوي حر اخويا وموت حر. وصلت لي اخويا عمر، وعمر اخويا لو وسط بلادي موت حر اخويا، ما نموتش مدلول اخويا، انا ضرب الحبس اخويا. وانت ومدوز وعمر اخويا، وانا مدوز، اصلت لي وعمر، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، انا مدوز اخويا 10 سنين و8 شهور ديال الحبس مفرقه. موت انت موت، علاش تدوز 10 سنين؟ وموت ويموت محمد السادس، ويموت محمد السادس اللي مطبع مع اليهود، وموت. بدا بدا. وصلت لي وصلت لي وخلينا ندوي يا صاحبي. وانت محيد مسؤولية من ظهركم لصقها لواحد اخر ولا؟ والمسؤولية حيد محمد السادس ولصقها. كيفاش انت كتشوف حداك الدعاره وساكت؟ انت راجل. وكيفاش انت راجل؟ انت اللي هارب للبلاد ديال فرنسا ومخلي اختك تمشي للخارج. بالعكس انا مع اختي، انا حاضي انا. اللهم اني هذا شنو؟ وانت اللي مشيتي مع فرنسا، انت مشيتي لفرنسا وخليتي اختك تمشي للخارج. انا من ماكرون بدل لي، ما كنتش من ماكرون بدل لي انا. بحال دابا كدوي على ماكرون، مالك شنو؟ ولا كنت راجل ما تمشي تهرب، ولا كنتي راجل انت ما غاتمشي لفرنسا وتخلي. انا ماشي راجل، انا كنغير منكر. وتخلي امك هنايا في المغرب هنايا كتمشي كينعسوا مع الخليجيين وكذا وكذا والى اخره، وتهرب لاوروبا من الاخر. ولكن الا طاح في يديك. ولكن وبقى في الهضرة ولا وبقى في الهضرة ديال خو الخاوي، انا وسط بلادي حاضيهم وحاضيهم، انا وسط بلادي وحاضيهم. انت وعلاش هربتي في فرنسا وخليتي اختك في المغرب وامك في المغرب؟ لا ودي اختي هي اختك. واش عارفوا؟ غير غير. كيفاش اختي هي اختك؟ لا لا خويا لا، واختي انا ماشي ام الشنطة عبر القارات اخويا، واختي ماشي ام الشنطة عبر القارات اخويا. او واش انت مشيتي لفرنسا وانت دابا لقاو دابا اختك انت ما هي اللي شرات. لك انايا واش داك ليا انا؟ هو انت اللي دابا كدوي عليا انايا، دويت عليا بكلمه السوء ولا جاوبت على هضرتك انت؟ لقى دابا اختك انت دابا شرات لك contrat اللي كاينه في الخارج، شرات لك contrat مشيتي لفرنسا. انا الشيطان من الهضرة. وانا الشيطان شنو؟ لقيتي الكلمة ديال الواقع ولا المخير المغاربة المدلولين؟ انا كنقول لك دوك العياشه المخير مشاو لفرنسا، المخير كتلقى اختو في الخارج شرات له contrat وصيفطو. ولكن الدكاترة هنايا. à part الاحرار اللي حرقوا، à part الاحرار بحال الاخرين وبحال الزعيم بحال كذا، هادو هاجروا خواو البلاد، ما بغاوش تدل في البلاد. عايش انت صاحبي. وداروا الاسقاط الجنسية من الاخر. الفلوس نعطيوك. وانت ما عرفناك انت واش انت مع الحنش ولا مع القنب؟ يا ودي. واش انت حنش ولا القنبه؟ انت باغي ندبروك على خدمة. شو دبر لي ودبر الخدمة على راسك انت، دبر الخدمة على اختك انت نيت، ودبر الخدمة على اختك مسكينه، مشيت تخدم بلا ما تمشي للخارج. ما انا قاد براسي. شنو المهنة ديالك؟ شنو المهنة ديالك انت؟ المهنة ديالي انايا نقول لك، المهنة ديالي انا ضد الديكتاتوري العلوي الصهيوني. ماشي مهنة هذه، ماشي، هذا فكر، ماشي. لا لا، المهنة ديالي انا ما خاصني، ما عندي ما خاصني، وما عندي ما خاصني اخويا. انت تقول لي شنو خدمت، نقول لك شنو خدمت. نقول لك شنو هي المهنة ديالي، وصلت لي المهنة ديالي. هذا محمد السادس المطبع مع اليهود، يعني عندنا البلاد هنايا اكبر بلد مصدر المخدرات. انا كنشدها كنخربق مع راسي، ما نطلب بنادم، ما نصيفط اختي للخارج، ما وكندير قلبي بخير، فهمتيني؟ كنجي اخويا وصلت ليا، وخليني نكمل هضرتي. وسولتيني على المهنه، وسولتيني على المهنه، وخليني نسول لك، وخليني نكمل لك، خليني نكمل لك، خليني نكمل لك. انا عندي بلاد ديالي اكبر بلد مصدر المخدرات، كنخدم كذا، فهمتيني، بخير وعايش مع ديال امي. نقدر هاد الايامات غادي نهاجر، ولكن ما رسلش اختي للخليج، واختي فاش تجي من الخارج تعطيني باش نهاجر انايا كما انت دابا. وعاش الملك وعاش، يعني اختك انت. خلينا بلا ما ندخلوا في شي تفاصيل، نصدق مغيبك في شي هضرات. يا ولدي انا بغيت نهضر لك بطريقة اسلاميه. ما تهضرش لي اخويا بالطريقه، انا هضر لي انا كانت كلمة رجل حر، اما كذا تولي مدلول وكذا وكذا. اخويا ما عنديش مع الدل، وما عنديش مع الدل اخويا، نكذب عليك اخويا عمر. اخويا عمر انت كل مرة فين كتميل، مرة كما عرفك واش حرش ولا قنبه. وصلت لي هضر اخويا كديرك اخويا، اقسم لك بالله ودي عمر وكنوعدك. شوف حدا بحال عقلك ولا وخليني نكمل لك حدا الاخ ريان واخ امين، وخليني نكمل لك حدا الاخ ريان، واقسم لك بالله لا نخوي البلاد ولا تنشد دمو هذا العالم ديال الليوطي، اقسم بالله ما غنطلع لديال مو تيطلع الاخ ريان الاخ امين من الليل، وغنحرق مو هذا العالم ديال الليوطي، ماشي ديالنا اخويا، العالم ديال الليوطي اخويا، ونحرق باباه وجهي مكشوف مباشرة، اقسم لك بالله. ومن الاخر اخويا ما عندناش اخويا، العالم ماشي تاعنا اخويا. ماشي انت الاول من حقك. واش هذا حركة هذو راه زريعه فرنسا صاحبي، راه حركة الاسرة العلوية الديكتاتوريه، حركة زريعه فرنسا اخويا. حنا اخويا ماشي حركة، حنا مسلمين اخويا. شوف من الاخر اخويا. شوف صنت لي. نعم اخويا. لا بغيتي تناظر في المغرب، لا بغيتي. واش انت راه ديكتاتوري انت مع راسك انت، والله ديكتاتوري. واش اخويا ريان نعطيك واحد النصيحة بيني وبينك، ما تثقش في هاد العياش هاد عمر هذا، ما تثقش فيه، راه يقعد يضحك معاك وكذا وكذا. شوف دابا وما تعطيش l'adresse وما تعطيه والو، ما تثقش في هاد العياش اخويا ريان. نعطيك تغير في المغرب نصيحة، ما كاين اخويا نغير الموضوع اخويا ريان. انا اسكت دابا خويا ريان، ما تثقش في هاد العياشي خويا امين، ما تثقش في هاد العياشي من الاخر. حنايا عارف التواصل الاجتماعي شحال تيق فيه ونتيق فيه. هو الثقة هي هو التواصل الاجتماعي، والخير كيف التواصل الاجتماعي كيلاقيك مع الرجال. ما كتحتاجش منك تثق فيا، لا داعي. وما نثقش فيك اصلا، انا بيني وبينك انا ولا ما تحتاجش تثق. نعم خويا، انا نقراك اخويا، انا نحترمك خويا امين، ونحترم الاخ امين والاخ ريان. مرض العياشي هذا راه كل مرة فين كيشد. الا بغيتي تغير في المغرب هذا راه في راسك راه ديكتاتوري هذا يا صاحبي. الا بغيتي تغير في المغرب ساهله. نغير المغرب ويغيروا محمد السادس وغيروا، انت بقى انت في البلاد، علاش هاجرتي انت؟ شوف، كتعرف شنو هي المعرفه؟ تعرف شنو هو النضال السياسي؟ النظام السياسي، شنو هو النظام السياسي؟ نطبع مع اليهود، هذاك هو النظام السياسي عندكم في البلاد ولا؟ النضال السياسي كتعرف ولا ما تعرفوش؟ لا ما كنعرفوش اخويا، لا كنت مطبع مع اليهود اخويا، ما كنعرفش النظام السياسي اخويا. هما الناس الاحرار هذوك كيدخلوا وكيواجهوا عمر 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 الفكر وكيديروا احزاب وكيديروا كيشكلوا ناس كيصوتوا عليهم، ومن بعد كيترشحوا، ومن بعد كيدخلوا الاقليمية ويدخلوا المركزية، ومن بعد يدخلوا الوطنية، ومن بعد. والله لا اسكت لك اخويا ريان، راه ما بقاش غيسكت. تفضل. والبشر وعمر، وشوف عمر، كيفاش بان لك هذه القضية ديال البركاكه اللي ولاو في المغرب؟ اش بركاكه؟ ليش بركاكه؟ حنا ما عندناش. ها؟ حنا عندنا نظام. لا والله العظيم الا خرجوا، ولات مهنة ديال البركاكه بزاف ولاو في المغرب كيخلوا على الحواله. ويلي. والله الا داروا فيديوهات. والحولي ولا ما تقلب عليه هو كيبعبع. وا عمر، كنقول لك كاين البركاكه وانت كتقول لي ما كاينش بركاكه. واش كتسمع؟ راه كاين البركاكه صاحبي، ولاو خدامين وفابور. مزيان، هذوك مساعدين الدبلوماسية هذوك. اه. هذوك مساعدين. اسمع اسمع عمر، اسمع هذه، شوف عمر، شوف هذه واسمعها تبع. دبلوماسية. عليكم، بسم الله. معكم رشيد الروميدي من الساكنة ديال دوار حمار، الولفه، الدار البيضاء، حي حسن. نطالب باش يعطوني شي بيكالا باش نتحرك وشي درون، على حساب دابا الناس بزاف، الناس كنلقاهم عند العطار ولا عند مول الحانوت تيشريو الميكا والعطريه و5 لتر زيت لوسيور، يعني تقول الناس ذابحين. انا باغي درون باش نشوف السطوحه، دابا الارض كيبان ليا، ولكن السطوحه ما عنديش شي طريقه باش غادي نتوصل بهم، خاصني شي درون باش نعرف السطوحه شنو تيدور فيهم قبل العيد الكبير ان شاء الله. وتنطلب شي ايفون، التليفون ديالي شوية ناقص وما فيهش جيكا بزاف، وما طالب لا salaire لا شهرية لا والو. انا خدام معاهم فابور مع جميع القطاعات، كلشي مع خدام مع اي واحد، انا مع صغار مع كبار مع كلشي خدام الحمد لله. باش تكون بيكال مكتوب باء بالاحمر باش يعرفوا السيرة ديال الدولة، باء يعني بركان، باء واحد، حيت انا اول بركان، كاين 7 المليار في الكره الارضية ما كاينش اللي قال لي بركان سير لي انا، الحمد لله هذا افتخار نفتخر به. وبعض الاحيان كنرفع القبعة على نفسي لانه كنشوف هادشي اللي تندير فيه خارق للعادة، وما خايفش وما كنحشمش، والحمد لله عارف نفسي شنو كنسوى الحمد لله، لا بيني ولا لا بين العقل مع مولايا، ما تنديش ذنوب، وداكشي اللي تنعمل فيه من الصالح وعاجبني وغنبقى زايد فيه، واي واحد تعارضني ما يلقى معايا مشكل في هذه القضية. يا رب السلام يا سي امين هذا ولا مولي وقالوا لي رباطي العلاقات، وانت شكون اللي قال لي يا بعتي، واش انت بعتي، واش انت ربحتي، واش مشيتي الصحراء الغربية كي طبعتي، وطبع سير طبع سير طبع سير، وطبع سير طبع سير طبع سير، ولا مولي وقالوا لي ولا طبعتي العلاقات، طبعتي العلاقات، كنتي مع الصداقات، كنتي مع الصداقات، هذيك اليد اللي كرهتو وخدتوني كلمة، وصدعتوني بركات، وصدعتوني بركات، وعندي معاه الكرامات، عندي معاه الكرامات، انت ربي حياتي وما خصنيش الصداعات، ما خصنيش الصداعات، ما خصنيش الصداعات. شوف عمر ولا مولي وقالوا لي رباطي العلاقات. شوف عمر، راك سمعت البرقاق يعترف اللي يقولوا في القانون الاعتراف هو سيد الادلة. ولكن هو اش كيطلب؟ سمع لك واحد، ولكن هو اش كيطلب؟ دقيقة دقيقة، شوف هذا تاني، شوف هذا، سبحانك ربي، ناس حبت تعيد، انت بداتك قلت لي كي بدينا نهضروا قلت لي راك ضد انه الواحد يمنع الناس من انها تعيد. شوف هذا، ولكن الى عمتك القرار شوف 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 شرعتي يا عمر اسكت شوية الله يرضى عليك، راني ساعة مخليكم تهضروا، اسكت شوية. شوف هذا برقاق صامت، هذا شوف فاش يصور، ها شوف ها هو ياكد في التهمة، راك تشوف ها pour la troisième fois. الله يدير الخير. انا راه كنسحل والله خوتي، الا كنسحل دابا راه واقف الاخوان، غادي نجي الخوت من برا، غادي نجي الخوت الوليدات، حتى لقيت بطاقة دابا محطوط، الجيعان غادي يبقى جيعان، الجيعان غيبقى جيعان، ما عمرهم كانوا اللحم، ما عمرهم كانوا اللحم. ضرني خاطري الصباح انا شتي قلت انا والله ضرني خاطري. هيا نقع هيا نقع ما تفضل سي عمر، علق لنا على هذا وقال لك خويا رايان على البرقاقه، انت قلت له ما كانش. تفضل اخويا، هذا اللي يعاونوا في الدبلوماسية، ما فهمتش. هو مزيان تاع الحولي. انا نجاوبك، هو مزيان هاد الفيديوهات باش يفهم هاد السيد هذا كيدير مع هاد الناس هادو، هو الاول عطينا حل على هادو، الا وصل على حل هادو راه يوصل للملك. زيد تدور تاع عمر كيما قال لك مرة تقلب لنا مرة منا، ما فهمناكش عمر. انا جايك انا جايك تقلب خويا، انا جايك انا جايك انا جايك انا جايك انا مازال ما جاوبتش. انا بغيت نفهم مع هذا، شوف لانه واحد البنادم اللي باغي تتحروا، هذه وحده. ثاني حاجة هاد هذاك الاول طلب درون وتليفون، يعني خصو على المشاهدة وبيكالا والبيكالا تكون مصبوغه حمراء باش يعرفوها بلي تاع الدولة، تبع الدولة. يعني باغي يدير قناة ديالو في اليوتيوب، هذا ما كيطلب هو. انا كيبان لي انا دار درون غيبقى يدير فيديوهات واعرين، ولكن عنده تليفون غيبقى يدير فيديوهات واعرين صافي. هذه ما يدير. اما من تما لهين ما عندهم هذوك البرقاقه اللي حاضيهم هما حاضينه اصلا، ما عندهم ما. دابا هادو مساكن عاد بداو بزاف، اما هذوك ال professionnels اللي كنعرفهم انايا هذا مازال كيطلب على بيكالا. هذوك الناس اخرين عندهم كات وعندهم complet وعندهم فهمتي، عندهم شركة صحيحه هادو فهمتي. يعني باش يوصل على ال niveau ديال ال profession ديال الحضاي خاصو عاوتاني واحد 60 عام، هذه على البديه. انت قال امين، قال لك الحضاي خبير العمر. فهمتي؟ سبق عمر، سبق. حيت كاين بنادم اللي غالط، الثاني مسكين، الثاني مسكين la même chose. دابا الاغلبية ديال المغاربة هذوك الناس اللي باغيين هادو مساكن العاديين كيطلبوا تليفون ودرون. كاتات. حيت الا ولا عنده تليفون ودرون راه عينو في التواصل الاجتماعي والله ما ينفعك. قول لي عمر، حيت لمن غيوصل الاخبار؟ لمن غيوصل الاخبار؟ فرنسا كان، انا نعطيك واحد المثال واعر، فرنسا كانت طلبت المغرب في الزلزال انها عندها les hôpitaux وعندها sécurité وكتعرف تجبد الموتى وكذا. وانا شفت واحد الفيديو في الفيسبوك كان رماه واحد السيد جاوب فرنسا. شنو les hôpitaux؟ هذيك زعما عندها مستشفيات. Les hôpitaux. Les hôpitaux يقول لهم hôpital، يعني هذا comme ça فهمتي. Comme ça oui les hôpitaux. عمر انت عايش في فرنسا عمر؟ عمر شوف، قبيل خونا تقلق. السي راه معنا. اسمع عمر، عمر. La langue française, je le désactive à partir de 18h. ما كنبقاش نهضر فرنسا. عمر. Oui. فهمتي، خصك تفهم هاد القضية هادي. La langue نتوما قبيلة عاد قبيلة وعمر كنتو كدابزو مع السيد على هذا الطرش هذا ولا وشنو؟ ايه. عمر. ايه، نهضر. راه ولا كيهضر بالفرنسي عاوتاني. OK خويا. عمر، قبيل خونا تقلق من هذاك السيد اللي كان يهضر معاه بالفرنسي. درك انا راح نطلب منك يا عمر، بما انك عايش في فرنسا وقلت لي انت لو كان المغرب يتعدى في فرنسا راح تدافع عن فرنسا ضد المغرب، نطلب منك يا عمر دير لي مداخله في السياسة باللغة الفرنسية وبس، ما دير حتى كلمة لا بالدرجة لا بالعربيه. تفضل يا عمر. لا، ما نقدرش، انا زايد في المغرب. لا نهضر، ما نعرف نهضر، ولكن politique ما نقدرش نهضر فيها في السياسه. اسيدي احكي لنا على المغرب بلا سياسه، احكي لنا على المغرب بالفرنسي. والله je peux pas, c'est difficile pour moi parce que on peut dire que la politique marocaine, c'est très compliqué. C'est pas comme Marocain ولا marocaine؟ Marocain, marocain. C'est pas la même chose que les autres pays. تحياتي لك خويا، الله يعاونك خويا ريان خويا، تحياتي لك اخويا. غادي ننزل انا. خلينا من الفرنساوي، الله يعطيك الصحة. لا، غادي ننزل اخويا. فرنسا مشات فرنسا وخلات الزريعه ديالها كيهضروا معايا بالفرنسيه اخويا. الله يعاونك خويا، انا كمسلم اخويا. كمل عمر. الله يعاونك خويا امين. كمل عمر، نشوف الفرنسي. شوفوا، تحياتي خويا. نهضر فرنساويه ماشي مشكل، نهضر بالاسبانيوليه، نهضر. المهم ماشي موجب شنو هو، حنا عيدنا في البلاد ديالنا. يا خونا الله يرضى على والديك خويا، الله يرحم والديك، خلينا نسمع السيد، خلينا نسمع السيد الله يرضى عليك. تفضل يا عمر، قول لي خويا، هضر معايا تشوف الفرنسي، كمل. كانت فرنسا، والله je peux pas، والله je peux pas، désolé، والله désolé monsieur امين والله. ما تعرفش؟ لا والله je français bien mais je peux pas. كيفاش؟ Je français bien, je français bien ب l'anglais فرنساويه mais je peux pas والله. C'est un principe. Donc moi, pour la journée, je peux parler avec les Français, avec la langue française, mais à partir de 18h, j'ai désactivé la langue française et je reste avec ma langue natale arabe. À part de ça, je Natale. peux. Oui, Natale ولا natale؟ Natale. Natale ولا natale؟ Natale mon natale. عندي ثلاثة اللغات، يمكن لي نهضر معك حتى ب l'anglais ونقدر نهضر معك بالاسبانيوليه. روح زيد سمعنا شوية anglais، انا خديت فكرة على الفرنسي ما شاء I الله. am very happy. I am very happy. I am very happy. I am very happy to speak with you in this Happy live. birthday to Because you. happy birthday. شوية وصافي شوية. كمل عمر الله يرضى عليك، كمل لي. I can You are speak, very I can happy. speak slowly off Slowly? language slowly بشوية، يعني شوية نهضروا. Slowly, حنا عندنا slowly, tradition. slowly. حنا عندنا Slowly. tradition. شوف، حنا عندنا tradition تاع la langue. انا ماشي la langue، شوف، انا ماشي la langue، انا نسيتها بحكم انني دزت في اسبانيا وليت في اسبانيا، خدمت في restaurant anglais. قولها لنا ب l'anglais. هذه الفكره قولها لنا ب l'anglais عمر. اي كانت، اي كانت، والله نسيت فرنساوي بزاف ما اي كانت، جو بو با. اسمع، احكي مع ريان بالاسبانيه. اش بغيتي عندي ودي، اش بغيتي عندي؟ No puedo hablar castellano، no puedo hablar castellano. خليني في الانجليزية وكذا. ها. No puedo hablar castellano. ¿Por qué no puedes hablar castellano? Porque ya terminado mi idioma allí. Ya terminado. Ya terminado. Yes. Esto es. والله نهضر الاسبانيوليه normal. يمكن هو يهضر معايا نجاوبو، ما كاين حتى مشكل. ريان انت كتفهمو، نفهمو. انت كتفهم ولكن ما كتهضرش. لا، نهضر. انا كنت خدام في شركات كبار في مدريد. La obra، la obra، نعم. La obra. La obra، la obra. شنو كاين في obra seguridad. شنو كاين في يعني كتخدم حارس بالليلي، كتخدم بالليل. لا، ماشي حارس بالليلي. مهنه c'est un ماشي عيب، concierge، كتخدم concierge. لا. تخدمش؟ لا، ماشي concierge. Concierge ما نعرف لاش انايا. ال obra كيكونوا فيها ال soldador، وكيكونوا فيها اصحاب الكرايه، وكيكونوا فيها يعني اللي كيديروا البيطون، وكيكونوا فيها يعني كاع سميتو عليه. وهذوك الناس كاملين تيخصهم قبل ما يخدموا تيكونوا خصهم ال seguridad. الامن. Seguridad por trabajar، seguridad por trabajar. حيا هنا صاحبي خدمه. Seguridad por trabajar. ايه، ما يمكنش يدخل مثلا، ما يمكنش يدخلوا. لا، حيت التركيبة ديال الجملة راك عارف. شوف، كدير لهم les perchicas، كدير لهم ال redes هذاك الشباكي، كدير لهم هذاك سميتو عليه في الدروج، كدير لهم هذاك باش ما يطيحوا. كتامن لهم الحياة ديالهم. مهنه، إيه، خص يكون عندك ديبلوم، ولا ما كانش عندك ديبلوم. وبالليل. حيت هي احسن مهنه في ال obra. وبالليل ما كتخدمش؟ انا كنقول لك obra خدام، كدير seguridad صاحبي. شنو seguridad؟ Seguridad الدروج ملي كيصايبوه خصك تسدو. الحاجة كتسدو. خصك دير الشباكي. دابا داك الشباكي اللي كتشوف نتايا، هذوك الشباكي اللي كتشوف نتايا في الاوبرات، فهمتي؟ هي شكون اللي كيديرهم؟ Seguridad. ماشي انا، كاين شركات اكسيون، كاين Dragados، كلهم كيديروا seguridad صاحبي، معروفة في العالم. عمر، شوف، درك نبسطها لك. خلينا نفرضوا باللي لامين يامال او يتفرج فيك. وصل له رسالة بالفرنسي وب l'anglais وبالاسبانيه، واش تقول له؟ قولها لي بالعربية قبل باش نشوفوها كيفاش. واش حاب تقول له لامين يامال؟ باش في تمغربيت، في تمغربيت، باش يحب الوطن. يامال كنتمنى له زعما حياة مزيانه، وكنتمنى له يعني يكون عند حسن ظن المغاربة oui ويدي ال ballon d'or، يدي ال ballon d'or. كنتمنى له، مسكين مغربي ديالنا. شكون هو المغاربه؟ OK، معليش، درك نناقشوا الفكرة هذه، نخلصوا. اعطيها لنا بالفرنسي، واش كيفاش تقولها له بالفرنسي؟ الله يجيب الشفاء. لامين. Lamine Yamal, s'il vous plaît, vous pouvez retourner à jouer avec le drapeau marocain. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Bah, le peuple marocain, il demande que vous quittez l'Espagne et retournez avec notre pays. C'est le meilleur pays du monde, le royaume marocain. الله الله. Bah, c'est mieux que. Bon، انت عطيتنا فكرة واحدة اخرى، في الاول تقول يكون خير، وبعد تولي تقول فرنسي اللي تقول رجعت تلعب معنا. C'est mieux qu'on reste toute sa vie à jouer avec le catalan. OK. Ben nous, c'est mieux, c'est un pays mieux que catalan. Et mieux que l'Espagne. ما شاء الله la prononciation. زيد اعطيها لنا malgré que كي قلت quitter هذيك تفكرت واحد الاغنيه. Ne quittez pas. Ma maison, ma vie, ma triste vie se traîne sans raison. J'ai quitté mon soleil, J'ai quitté mon quitté ma mer bleue. Leur souvenir se réveille bien après mon adieu. Soleil, soleil de mon pays perdu, des villes blanches que j'aimais, des filles que j'ai jadis connues. J'ai quitté une amie, je vois encore ses yeux. زيد اعطيها لنا ب l'anglais الله يرضى عليك اخويا. والله اخويا انا ما تسمحني نتايا ولا كندير لك خاطرك. لا انت تحكي اللغات، انا نحب اللغات، انا نحب انا شوف اللغات، انا نحب اللغات. يمكن لي انايا باش نعطيك واحد القاعده، اي لغه في العالم ما نفوتش فيها 6 شهور تنفهمها. اي لغه. عندي les bases tactique normal، عندك 46 verbe. Tactique. عندك 46 verbe تصرفوا، وعندك le verbe avoir و le verbe être و le verbe faire، كتستعملهم في هذه اللغه، كتصرفهم، ومن بعد ما تصرفهم هاد les verbes avoir le verbe être le verbe faire كتقد تتمكن لك انك تهضر باي لغه في العالم، c'est facile. ما شاء الله. كتفهم مزيان. اعطيها لنا en anglais، اعطيني الرساله اللي توجهها ليمين يامال. عمر عمر. الا شديتي le verbe être و le verbe avoir و le verbe faire وصرفتيهم وحفظتيهم، كيبقى لك لا صرفت امورك. راك صرفت امورك، راك وليتي ما تحتاجش تعقدوا الناس باللغه باش يخدم، ما كاينش هذه. اي واحد يطلع لاوروبا يبازي على هاد ثلاثه les verbات ويخدم كيف اي خدمه. verbات verbات. يركز على هاد les trois verbes صاحبي. انا نهضر اكثر منك راهي، الله يهديك، راه خلينا. عارف. ها عمر، ها عمر، ها عمر، اعطيني الرساله الله يرضى عليك لامين يامال ب l'anglais. والله can't I don't have no think I don't have no think. والله كتلف ليا، ما نقدرش نهضر بزاف. كيف والله ما سمعتك. غادي نقول لك لا ما I don't have nothing، ما عنديش شي حاجه لين I don't have nothing for send your يامين امال. دوخنا نهضروا بالعربيه، فرنساوي، اسبانيولي، عندي carte mémoire ديال جاك. روح اعطينا ال message بالاسبانيوليه، وريان هو انا ما فهمتش اسبانيوليه، ريان يقيم، روح. اسبانيوليه معي، اسبانيوليه نسيتها شي شويه mais. شويه. شويه. Yo creo que Yamin Yamal al mejor. No creo, le me creo. Venga, dile algo, dile algo. Dile algo. Un parrafillo, un parrafillo pequeño. ¿Cómo me voy a decirlo algo? ¿Cómo me voy a decirlo escucha, algo? ya تسمع, escucha. Yo un parrafillo. Un poquito. Omar, Omar. Idioma español. Mira, un parrafito. Le mandas, le dedicas un parrafito y le vas diciendo las cosas. Ah, sí. No, no puedo, no puedo, no puedo, ya, no puedo enviarlo. No. Enviarlo, dedicarle, es enviarlo. Te No, te manda. No puedo enviarlo, dedicarlo, ni nada, ni, ni nada. De nada. De nada. Porque, De nada. porque Yamin Yamal ahora ¿Eh? es juega por el drapo español, no es por nuestra país. فين هو الفعل؟ Nuestra tierra. المهم والمشاركة وصافي ما خليها. يا ودي اسبانيولية. جا عندي دافيد مانديس الفارو قال لي واش transfert في شهرين كي درتي اسبانيولية وليتي تهضر معايا انت، انا نبغي نخدم، شنو اسبانيولية انت؟ هو كيطلب مني اسبانيولية، انا باغي نخدم، جيب لي هادي، d'acuerdo. Ahora. نطاردو. عمر شوف، انا راح نسالك سؤال، وريان يقول لي اذا كان النطق صحيح ولا لا. Bienvenidos todos los argelinos, hombres, mujeres, libres, marroquíes. Oui، قلتي بان النساء الارجنتينيين فهم احسن وبغيتي تقول احسن من المغربيات. قال مرحبا بكل الجزائريين رجال ونساء احرارا والمغاربة. الخيروس. لا حول ولا قوة الا بالله. Argentinos، انا جيت مع Argentinos. لا، argelinos، argelinos. راه كتشبه Argentinos، voilà هذا قول. المهم. ارجنتينا. مزيان مزيان. ارجنتينا كتشبه الارخي، ولكن واش تقييمك ريان، شحال تعطيه؟ يمكن لك تعطي جملة اخرى، يمكن لك، شوف، يمكن لك تعطي جملة اخرى نترجمها لك كما بغيتي. يمكن لك، شوف هذا ونترجمها لك، تفضل. داك نقول لك. كاين واحد الكلمه، دابا كتعرف مذكر مؤنث ياك عمر؟ تفضل تفضل. ياك كتعرف مذكر مؤنث ياك؟ اه. دابا لا قلت لك el هي المذكر و la هي المؤنث، باين ياك؟ el هي المذكر، مزيان. moto اللي كيسوقوا moteur، moteur. إيه، moto. بغيت يقول moto، moto باش مذكر المؤنث؟ ايوا moto حنا نعرفوه مذكر. تاع داك ال piège بزاف ريان، تاع شحال من خوض ريان. عمر، larga vida a nuestro rey. اسبانيا. Nuestro rey، nuestro rey هي ملكنا، larga. Larga vida a nuestro rey. نتمنى حياة طويلة لملكنا. هي عاش الملك. لا. ماشي نتمنى. عاش الملك بلا ما تقول. Larga، larga، larga هي بزاف، هي طويلة. C'est larga vida، larga vida. Larga vida de nuestro rey. Long life، يعني long life for the king. هي long، هي long، هي يعني حياة طويلة. أنا ترجمتها كما هي، عاش الملك. شوف، راه الخمسة، اسمع، باش نغلقوا عمر. Viva rey، viva rey، viva. يا عمر، عمر، الحال راه توخر، رانا طولنا وتجاوزت الوقت بكثير. عمر، ختم لنا بجملة باش نروحوا، وزيد اسمع، ختم لنا خويا ريان ونروحوا. جملة ياك، جملة ياك اخي. وين حبيت طبعا، باش ما نطولوش، ها. واش غنقول لك اخر جمله؟ اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولينا فيما توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت. نسال الله ان يشفي مرضانا وان يجعل لهم بالعافيه. نسال الله ان يجمع لهم بين الاجر والعافيه. نسال الله عز وجل ان لا يحرمهم اجر وان لا يحرمهم العافيه، انه هو الولي ذلك وقادر عليه، إنه هو على كل شيء قدير. وصلى الله عليه وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا على الناس، آمين، ونتلقاو في live. السلام عليكم. خويا عمر. الله خويا. عمر، تبارك الله عليك. خسارة في المغرب ما عندهمش الحق يدعيو مع فلسطين للاسف. المهم. ريان، تفضل خويا. اهرب اهرب اهرب. مشى. والله الا حرام، قال لك ممنوع الدعاء مع فلسطين. يعني اليوم العيد ما قدرش، ما كاينش في الملك اليوم صلى ياك، صلى، سمعتي شي دعاء على فلسطين، لفلسطين او لا الضرب في الصهاينه؟ Non. شكرا الاخوان، بارك الله فيكم. المهم اللي غادي نقول هو مبروك عيدكم الخوت الاشقاء الجزائريين وتوانسه، والحمد لله حنا راه دم واحد. كيف بصح قضية ديال ماشي كيف كيف هذيك، يعني بالجزم نبصم عليها ب10 ب100 بمليون، ولكن يعني الغالب الله بعض الناس كيعيشوا بهذه القضية ديال انه خصو يعيش بالريع. كاين اللي كيخاف على المصالح ديالو خصو يقول عاش الملك، كاين الناس اللي خايفين من التعذيب، كاين اللي خايفين من القمع. راك عارف كاينين ارقام خياليه، يعني اكبر عدد ديال السجناء في افريقيا هما اللي كاينين في المغرب. المغرب راه شي حد شاد شي اكثر من 104 الف مغربي شاد، يعني فين باقي مازال غتدخل عباد الله؟ لهذا انا بعض المرات كنقدر نقول. نقدر نقول بعض المرات انا ما كنطلبش من الناس يخرجوا الزنقة ويقولوا الملك خاين، كنقول على الاقل ما تطبلش للباطل، هذا هو اللي كيهمني حنا، ما تطبلش الطاغية، لان الطاغية البشر الشعب هو اللي كيصنعوا، بالاخص العياشه اللي كيعبدوا انسان اللي العياذ بالله. شي واحد يكذبني يقول لي لا راه نبي الله، شيء من انبياء الله، ما نقول سيدنا محمد، نقول سي اي نبي، وريني واحد كيركعوا لي، وريني واحد كيسجدوا لي، وريني واحد. وقلت انا مع الملك عاش الملك كنت انا نبقى نركع عليه، وريني واحد ركعوا لي، اعطيني نبي واحد ركعوا لي. اذا الخوت شنو نقول لكم، الله يهديك وتولي الخير. شكرا خويا امين على المساحة، خوت الخواتات احبكم في الله، والله عيدكم مبارك سعيد. رواح بكري خويا، رواح بكري. تابك تجي ديما تجيني خويا، نكون خالص من ناحية الوقت، نكون خالص ذهنيا، نكون خالص جسديا. ان شاء الله خويا شوية بكري. ما عادش كتبدا 10. لا شوف 10 هذه شحال ما فتحتش 10، شوف بين 10 و 12 ساعات ولا غير. اليوم فتحت على 12. روح انت يا خويا، روح الوحدة مليحة، الوحدة bien، تخلص شغالاتك ان شاء الله. سمحوا لنا لكن شوية ثقال على القلب ولا شي حاجة. نشكركم بزاف خويا امين، راك عزيز وغالي. عزيز الله يعز قدرك خويا ريان، الله اللي في روحك يا عزيز، الله يبارك فيك. عيد مبارك سعيد علينا وعليك يا عزيز، الله يحفظك خويا ريان، الله يبارك لك، يعطيك الصحة.